السلام عليكم. راك تشوفوا كيما هذا الحانوت، كيما الله يبارك، كيما هذا الحانوت اللي جاي في Alger Centre، عندنا واحد كيما هو في قسنطينه. المحل تاعنا في قسنطينه وين جاي؟ جاي في la nouvelle ville علي منجلي، كاين منطقة تماك اسمها الفيرما. حنا رانا قدام pâtisserie صويلح، هاي معروفة تماك في قسنطينه. عندنا تانيت مقابلتنا بين la station tramway علي منجلي و la station tramway استقلال، حنا رانا بيناتهم، رانا في الحبطه هذيك وين كاين حوايج تاع الرجال، رانا تماك. المحل تاعنا كما راكم تشوفوا هنايا محل identique، معناتها كما المحلات تاعنا اللي جايين في العاصمة وجايين ثاني في وهران كيف كيف، معناتها تلقاو جميع انواع التوابل، سواء الخلطات سواء الخلطات الجزائريه، الخلطات العالميه، تلقى ثاني حتى les épices اللي ما كاش كاع في الجزائر. كاين عندنا توابل تلقاهم غير عند سيدي مولاي. ثانيت ال service، ال qualité تاع ال service كيف كيف identique كيما الجزائر كيما وهران. الخدامين اللي عندنا خدامين ما شاء الله، تفورماو، يعرفوا les épices، يعرفوا كيفاش يسربيو les épices. حاصل الانسان اللي يجرب يشري من الجزائر ومن بعد راح شراه من قسنطينه، راح يشوف باللي ما كاش هناك فرق كبير. معناتها التوابل كيف كيف، رحى sur place. حنا ما عندناش طريقه نرحيو كميات كبار ومن بعد نبيعوا بالعقل، لا، نرحيو à la minute، معناتها نرحيو بالكمية بشويه. هذا ماك.